ما فهمت، عدلي شو صار معكم؟ كنا نايم، قام فتحوا لنا، طلعونا من هذا البيت، اخذونا هيك، فوتونا على هذا الابو. قعدنا بس راحت الطيارة لو نامونا. يوم الصبح صرنا ننظف هاي الشقة وقعدنا فيها. انت شو كنت عم تساوي وقت نزلت الحاوية؟ كنت نايم فوق. كنت نايم؟ عندكم عصابات مسلحة فوق انتو؟ ما في. لا. ما في عندكم؟ لا. في حد في برا، في حد ابو عبد. مرحبا ملوكة. الحمد لله. شو كنت عم تساوي وقت نزل البرميل؟ كنت نايمة. كمان كنت نايمة؟ أنا كنا فوق، كنا نايمين، فتحوا الثلاجة أخذونا لهون، نزلونا لأبو. ايه. خفت انت؟ ايه. كثير؟ لا. ايه. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. تعطيني بوسة؟ ايه. هات بوسة. بدك شي حبيبتي؟ سلام. سلام يا ملوكي. ورجينا صورتك. شوفي صورتك، ليكي. هي ملوكة الحلوة. هاي أبو يامن. هي أبو يامن. أيوه. يلا الله يحميكم.